مساعة باليوم عيد ميلادي كمان وعلى الجبهة. تحليق دائم للطائرات، أحيانا بتحسها هيك جاي تعطك. مرحلة وبتقطع مثل كل الأحداث اللي قطعنا فيها وغطيناها وتابعناها. شغلنا بيتطلب منا نكون بالمخاطر. الأرض غير كليا عن المكاتب وغير عن المواضيع العادية. صار لي هون تقريبا 13 يوم. ننقل خبر ما نكون نحن خبر، خاصة بعد استهداف عصام الله يرحمه واستشهاده. بخاف؟ ايه بخاف، بفكر بولادي، ايه بفكر فيهم. قمنا بواجب 1% من عم يصير بالمنطقة. مرتين بنفس هيدا المحل ومرة بالشرقي. أنا هون لأنه لازم أكون هون. بدك تاخذ ويندو؟ طيب يلا، ايه فيك، لحظة بس، اعطيني لاعطيك موقع. يلا. لا. يلا هاي موقع، خذ ويندو. نحن بنوصل للناس اللي بتفل. أنا أهلي ما بيعرفوا إني هون مثلا. عم نخاطر، هيدي مهنتنا. قد ايه الساعة يا شباب هلا؟ الساعة 4. 4 الصبح.